كيف تخفف من سعال طفلك أثناء الليل؟ هذه طريقة بسيطة وسهلة لتخفيف سعال طفلك أثناء الليل، والكثير من الأمهات قامت بتجربة هذه الطريقة ونجحت معهن. ضع القليل من مرهم إزالة عوارض البرد على أقدام طفلك وافركه جيداً، ثم قم بتغطيتهم بجوارب سميكة. هل تعلم أنه عند الإصابة بالبرد ينصح بارتداء الملابس التي تقي من البرودة؟ فالملابس الثقيلة تجعل جهازك المناعي يركز على مكافحة عدوى البرد بدلاً من أن يخصص جزءاً من طاقته ليحميك من برودة الجو. لا تنسوا الضغط هنا للسبسكرايب لمتابعة ما هو جديد، ويمكنكم أيضاً مشاهدة هذه الفيديوهات التي اخترناها لكم.